السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ ميماتي الغاليات، الجالية المغربية على برا لاباس؟ الولاد الا كانوا كيتفرجوا فيا مرحبا بكم، اللي دخل القناة مرحبا و100,000 مرحبا. والله الا راني توحشتكم خوتي وخواتاتي بزاف، طولت عليكم شوية. يا كلشي لاباس بخير؟ ايوا قولوا لي ياك لاباس بخير؟ ايوا الحمد لله. اليوم البنات درنا شوية ديال الدجاج بالفريت والزعلوك على الطريقة ديال ماما. نبداو على بركة الله، راه هي اللي غتصايبو معاكم ان شاء الله. كاين البنات هنايا الدجاج على حسب الكمية اللي بغيتو، كاينه العطريه اللي فيها القزبر ومعدنوس، الثومه، الخرقوم، السكينجبير، وكاينه البزار وشوية الملح. صافي البنات هذه هي العطريه، راكم عارفين البنات. الدجاج والفريت راه معروف، راه يعني ماشي شي حاجة اللي جديدة، وهذا بغينا نشاركو معاكم وتوحشتكم بزاف، ما بغيتش نغبر عليكم تاني. ايوا صافي هذا ما كان. وعاوتاني الدجاج والفريت كل واحد والطريقة ديالو، كل الطريقة يعني كتختلف، كل واحد وشنو كيدير. المهم حنا البنات انا توحشتكم وقلت نجي نهضر معاكم، ما نبقاش نطول عليكم بزاف. الله يخليكم ليا والله يخلي لكم صحيحتكم، الله يخلي لكم ميماتكم. كيف ما كتشوفوا هي دابا دارت هذيك العطريه كاملة، دارتها في ديك الطنجره. كاين اللي كيقول لها الطنيجره، كاين اللي كيقول لها كاميله، كل واحد شنو كيقول. كاين اللي كيديروا تاني في الكوكوت، يعني كل مرة وشنو. الصراحة ولا درتي في الكوكوت ولا درتي في الكاميله ولا هذا، كيجي الطياب الصراحة مختلف. كيف ما شفتوا كاينين تما البنات، كاينين واحد جوج بصلات متوسطين. صافي دابا غادي ديروه فوق البوطه، غادي يتقلى، هذا غادي تزيد هذيك البصله. صافي البنات هذه هي الطريقة ديالها. دابا راه دارت شوية ديال الماء، دابا دارت غير شوية باش ما تحرقش هذيك العطريه وداك الربيع وداك الشيء. ها هو دابا البنات الدجاج كيتقلى كيف ما كتشوفوا هنا. دابا زادت البصله كيف ما قلت لكم، الطريقة كتختلف، كاين اللي كيدير كلشي وكيقلي وكيزيد الماء، هذه هي الطريقة هي ديالها، وكل واحد وشنو كيدير. داكشي علاش حنا البنات كنبغيو نشاركوا معاكم، نوريكم حتى حنا الطريقة ديالنا، وقولوا لينا حتى نتوما الطريقة ديالكم كيفاش كديروا في التعاليق، وخليوا لي التعاليق ديالكم الزوينين باش تشجعونا وحتى حنايا نزيدو نخدموا معاكم ونعطيوكم الجديد في القناة. كيف ما وعدناكم قلنا لكم حنا راه غنعطيوكم الجديد في القناة والتلقائيه، ونخرجوا مع بعضياتنا ونسافروا مع بعضياتنا. ايوا هذا ما كان. صافي هنايا البنات دارت هنا شوية ديال الزيت، صافي، وغادي دارت عليه تقريبا واحد 4 ديال الفصوص ديال الثومه متوسطين. هنا البنات غادي دير الزعلوك. الزعلوك البنات راه حنا دايرينو معاكم من قبل في القناة، يعني هي راه كتشوي الفلفله، كتشوي الدنجال غير فوق البوطه ومطيشه. هذه هي الطريقة اللي كدير، انا نقولها لكم اللي كيتفرج في القناة الاول برا نقولها لكم. اما خوتي وخواتاتي القدام راكم عارفين، الله يخليكم ليا. صافي هنايا دارت البنات الثومه مع شوية الزيت، كان عندكم زيت العود ديروا، الزيت العادية ديروها اللي كان. دارتنا شوية ديال التحميره وشوية ديال المليحه. صافي وكيف ما قلت لكم البنات، هي الدنجال راه كتشويه وكتنقيه، والفلفل حتى هي كيجيو مشويين زوينين. صافي هنايا دارت شوية ديال البزار، صافي غادي تاني دارت هنايا شوية القزبر ومعدنوس وغادي تحرك مزيان. الصراحة هاد البنات هاد الزعلوك راه كيجي بنين الصراحة، الله هو الزعلوك كيزيد يبنان حتى ملي كيبرد، عادة تاني كيزيد يزيان. صراحة حنا كيعجبنا ناكلوه بارد كيجي زوين. صافي البنات كيف ما كتشوفوا ها هو الزعلوك راه مشوي مزيان، شوفوا راه دايب بحال الزبدة. ها هي دابا كتقطعوه غير طريفات صغار. صافي غديروا طريفات صغار وغديروا فوق هذيك مطيشه. كان كنوريكم هنايا الفلفله الوان. صافي كتقطعوا على هاد الطريقة. صافي كديروا غير فوق البوطه كيتشحر كيف ما كتشوفوا. سمحوا لي البنات راه ما عنديش الاضاءة هنايا، سمحوا لي. ها هي دابا بانت مزيان. صافي هنا غير كتشرب هذيك، غير الدنجال وداكشي كيشرب ليقامه وهذا، ايوا صافي راه كلشي طيب. صافي هنا كتقطع الفلفل على هذا الشكل هذا مربعات. صراحة البنات هاد الزعلوك راه كيجي زوين، كترافقيه مع الطبق ديالكم الرئيسي، مع الدجاج مع مريقه، مع اللي كان، راه كيجي بنين والله. الا تشديه غير بوحدو ديريه في خبيز راه كيجي بنين الصراحة، كيجي واعر. صافي هنايا بعد ما طابت المريقه هانتوما كيفاش كتجي، راه كتجي بنينه وزوينه الصراحة. راه كانت حاطه الزيتون راه غير حتى لاخر لحظة وعاد شافتو مع هذا ما داتهاش فيه، تجبداتو حطاتو وداكشي ونسات ما دارتوش. ديروا الزيتون راه كيجي زوين، غير هو سلقوه قبل باش ما يجيكمش مالح. ايوا صافي وقلات الفريت. هذا هو، هذه هي الغديوه ديالنا البنات، كنتمنى تقبلوا علينا. واش غادي نقول لكم، خليو لي التعاليق ديالكم، راه ما كتخليوش ليا التعاليق. ايوا صافي هنايا البنات هادو خبيزات ديال الدار عجنتهم انايا وهي دارت الغدا. المهم كنتعاونوا مع بعضياتنا وضاحكين وناشطين، والله لا يخطيكم علينا البنات. وشكرا لكم بزاف البنات، الله لا يخطيكم عليا. وخليو لي التعاليق ديالكم، واللي داخل جديد القناة كنتمنى دير abonner وتخلي لي واحد like. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. بسلامه عليكم البنات.